ايبي جيمنج وفيديو جديد. قبل ما نبدا فيديو النهارده يا شباب، اخويا كان عامل ريميكس للاغنيه، يعني عامل كده ريميكس باغنيه كده، حاجه كده اسطوره الصراحه للعبه روبلوكس، فانا حابب اللي انتوا تسمعوها صراحه، عجباني جدا، هتلاقوها في اول الديسكربشن. والنهارده يا شباب جايين نلعب في ماب اسطوري جدا. اوه انا جاهز، انا جاهز، يلا بينا. عايز بقى اختار شخصيات بقى اسطوريه. ايه ده عامل بطاطس؟ اوه ده انا عايز راجل عجوز. فين اللي بيجي العجوز ده؟ اوه ده شكله اسطوري. ايوه انا بيجي العجوز، انا مش قادر. ايه ده؟ واو ايوه انا العجوز. ازيك يا بنتي؟ ايه ده شيء جامد جدا يا شباب. اوه السلام عليكم، كيف حالك؟ كيف احوالك؟ عامل ايه؟ جامد جدا يا شباب المود الاسطوري ده والله بجد. لو انت فين؟ والله فعلا شاب، لو الماب دي يعني تنزل في ماب الخنزير المرعب الاصلي، يا لهوي تبقى جامد جدا. عاش جدا انا اهو. فين شخصيتي؟ ايوه بقى. اوه اوعى كل ده شباب، يا نهار ابيض انا خايف بصراحه، انا مش عارف ليه حاسس انهم هيغدروا بيا، مش فاهم انا. ايه ده ايه ده ايه ده؟ الخنزير العنكبوت، ايه ده؟ سبايدر مان. طب والله انا خايف. ايه ده بجد؟ هيموتني ازاي؟ ايه ده؟ مش هو محبوس يا شباب؟ هيموتني ازاي يا شباب؟ وده كمان هيموتني. اوه ايه ده، انا مت ولا ايه؟ انا مش عارف امشي. اوه مت يا شباب، يا نهار ابيض. تعالوا نشوف ايه ده يا شباب، هنا في مكان. اوه ايه ده، شخصيات برضك تانية. واو تعالوا كده نشوف البيبان التانية يا شباب، يا نهار ابيض يا شباب. ايه ده؟ اوه دي شخصيات اليوتيوبرز. ايه ده، بس مين اليوتيوبرز دول؟ مش عارفهم يعني. ده تقريبا يوتيوبرز اجانب. والله شكلهم اسطوري الصراحه. شوفوا شوفوا ده شباب، شكله جامد، يا نهار ابيض. طب يلا بينا. اوبا شباب تعالوا كده. لا انا عايز بقى اختار شخصيه جامده كده. يلا ده المنشار، الخنزير المنشار. يلا هو معاه المنشار، وده معاه شنيور. يلا هو انا خايف. ايه ده ايه ده ايه ده؟ وده معاه طوبه، وده معاه عصايه، وده معاه ايه ده؟ في ايه؟ والله ايه ده؟ وده البقره، الخنزير، البقره الضحكه، الخنزير الضاحك. ايه ده؟ وخنزير الساحر. والله شكله اسطوري، هو ده اللي عاجبني الصراحه. انا النهارده جاي نجرب مين العجوز الجميل ده. اوه محمد جيمنج كمان اختار معايا. هلا هلا حبايب قلبي، كل سنه وانتم طيبين، رمضان كريم. المفروض اللي انا كنت هقولها في بدايه الفيديو، بس معلش بقى شباب مستعجل، عايز اجرب الخنازير كلها صح. بس انا النهارده هقعد يعني ايه، خليني احسن مع الشخصيه دي، ونقعد نجربها ونتنطط ونلعب معاكم بقى بيها، وكل فيديو ممكن نختار شخصيه ونلعب بيها. ده والله العظيم ماب اسطوري. ايه ده ايه ده ايه ده؟ ايوه كده، ايوه حلو قوي. نقعد ماشيين كده نبص يا عم ابو راح يا عم. ايه ده ايه ده ايه ده؟ حاسس ان هموت يا جدعان، حاسس ان هموت. يا لهوي يا شباب، ايه الشخصيات الاسطوريه دي؟ والله العظيم مش مصدق. انا هو ماشي لوحده اصلا. احلى محمد جيمنج في الدنيا. ايه ده ايه ده ايه ده؟ ده الشورتي ده ولا ايه؟ خلاص خلاص. ايه ده، هو كل ده بيموت؟ المحبوسين. يا لهوي ايه ده؟ اوه ايه ده، الخنزير الساحر شكله جامد. بس انا زي ما قلت لكم لكل فيديو هنغير. اوه رجعنا تاني بردك. كل فيديو نعمل شخصية كده ونجربها. اوبا اوبا اوبا. يلا شباب وصلوا الفيديو ال 100 لايك عشان نستمر في الماب الاسطوريه دي. صح ماب جامده بصراحه، ماب جامده حلو قوي صح. وانت طبعا قيموا لي الماب دي من 10 بصراحه، انا شايف الماب دي حلوه جدا واسطوريه، يعني بتخلينا نقعد نجرب بتحبسوا بتحببنا في ماب الخنزير الاصليه اصلا. اوه والله جامده جامده جامده، الحمد لله يا ايه ده، هو ماشي ليه لوحده يا عم؟ انت ماشي ليه بس؟ انت ماشي ليه؟ انت فين؟ ايه ده ايه الشخصية دي؟ يا ماما يا ماما يا ماما، اقعد معايا. ايه ده، ينفع اقعد؟ اكيد مش هينفع. ايه ده
انا قعدت بالكرسي على الكرسي. انتوا الله عليا، انتوا متخيلين؟ يا نهار ابيض. أصالة. طب 12 ينفع تقول اسمي أصالة؟ أيوة أنا قلت اسمك أصلا. وتقبل طلب صداقة ولا؟ للأسف يا شباب. إيه ده؟ والله يا شباب للأسف أنا عندي 200 صديق بالظبط، فللأسف مش هقدر أوافق على أي طلبات صداقة تاني عندي. والله يجي أكتر من مثلا ممكن تقولوا 100 صديق كمان، لكن مش قادر أوافق عشان مفيش مكان للأصدقاء. تعالى تعالى يا محمد، في مكان اهو، تعالى يا عم خنزير الساحر. ايوه انا عايز، ايوه انا عايز الخنازير العواجيز بس هي اللي تيجي جنبي. ايه ده انت مش عجوزه؟ لا ابعدي، إيه احنا عواجيز. يلا بينا يا شباب، والله ماب جامده، والله ماب اسطوريه صراحه. احنا مشينا المكان ده، تعالوا كده نتمشى هنا ونشوف بقى الشخصيات، عشان لو كان نشوف هناخد الشخصيه مين الفيديو الجاي. اوه مكتوبة ايه؟ ماشي يلا بينا كل الخنازير. اوبا اوبا اوبا، بس حلو والله. ايه البطاطساية دي؟ مش فاهم يعني، ده خنزير بطاطساية ده ولا ايه يا شباب؟ والله جامد. لا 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 بقى، ده احنا لازم لو ينفع ارقص تعالوا كده تجربة. عايزين، ما ينفعش اقوم ارقص كده يعني، المفروض اقوم ارقص ولا هو عشان بقى خنزير عجز بقى؟ ايوه عشان هو خنزير عجوز. اوه والله جامدة الماب الخطيرة. بص يا شباب الماب دي 100 لايك وهشوف التفاعل الأسطوري بقى بتاعكم، عشان هنزل عليها كتير، على الماب دي كتير لو عجبتكم يعني. فيلا بينا يا شباب. وانت فين؟ انت فين؟ بره. يلا بينا انا جاي ليك حالا. انت قاعدة ولا فين؟ ايه ده سبحان الله، انت ازاي عادي وقت تقف هنا؟ يلا كلنا كلنا عواجيز. والله جامد اوي، عاجبني اوي الصراحه الماب الاسطوري ده. طب يلا بينا يلا بينا، تعالوا كلنا يا شباب نقف مع بعضنا ناخد صوره مصغره. ايه ده استنى ما تمشيش، ناخد صوره مصغره الفيديو اسطوريه بقى يا جدعان. استنى كده اقول لهم اقفوا. يلا ناخد صورة مصغرة للفيديو، يلا بينا يا شباب. اوفوا بقى، عيد بالله عليكم اوفوا بقى، محدش يلزق فيا. مين الواد ده يا جدعان؟ اوف عيد يا جدعان، حرام والله يا جدعان. يا مخص يا ولاد اللذينة، انا خلاص نقعد، انا بفكر ان احنا نقعد احلى. اقعد يا جماعة، يلا كل يقعد، يلا نقول يلا كلنا نقعد مع بعض. يلا شباب اللي عايز يجي عشان هناخد احلى صورة مصغرة دلوقتي. يلا واحد، يلا جنب الشلال الجميل، يلا واحد اتنين تلاتة، احلى ابتسامة واحلى خنازير. يلا بينا. يلا بينا بس كده، احلى احلى صورة مصغرة. شكرا يا ابطال، والله بجد شكرا، كمان بتساعدوني ان اخد صورة مصغرة. والله حبايبي، والله حبايبي، معلش يا شباب انا اسف كل شيء اقول، والله مش هقدر اقبل طلبات صداقة يعني، فعلا نفسي اقبلكم كلكم، لكن المشكلة ان انا مش هعرف عشان الماب. ماب ايه اللي جاب الماب؟ عشان عندي 200 صديق يا شباب. ايه ده اشمعنى اشمعنى دي بتمشي كده يعني؟ بصوا بتخلي، بص بتمشيني لوحدها، احنا ممكن نجري كده. بصوا صاروخ صاروخ يعني، بص كل دول ممكن يموتوني. اوه انا حاسس انا كنت هموت، وانا العجله بتاعتي مش سريعه اصلا. يلا بقى عادي مش تفرق بقى، بس الصراحه يعني قولوا بقى يا شباب في الكومنتات الشخصيه دي، شخصيه الخنزير العجوز دي يعني فعلا حلوه جدا، وبالذات كمان شباب لو نزلت في ماب الخنزير بقى المرعب الاصليه اللي احنا بنلعبها. اوه والله يا توب فين دي؟ جامده. ايه ده اوعى توقع منك البيضه بس. ايه ده هوقع؟ ما عرفتش اوقع. فبس كده شباب فيديو النهارده خلص، اتمنى يكون عجبكم فيديو النهارده. ما تنسوش تحطوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه، فعلوا زر الجرس عشان يظهر لكم كل فيديوهات الجيمنج الجديده. وطبعا يا شباب لو عجبتكم ماب الماب بتاعت النهارده وصلنا 100 لايك عشان نعمل منها سلسله جميله جدا على القناه، ونختار ونجرب كل الشخصيات الجميله ونقعد كده. ايه عايزين يعني؟ ايه يعني؟ حاولوا بقى تدخلوا معايا يعني، الفتره دي بلعب كتير، وبلعب يعني ممكن على الساعه 11 12 بالليل كده، و بصور
الفيديو او بنصور فيديوهين يعني. فبس كده، اي بي جيمنج ابطال الجيمنج، وسلام.